غادي تختار دولة من هاد الدول هادو وغتحسب شحال فيها من حرف. غتحسب شحال فيها من حرف وتعقل على ذاك الرقم. مزيان، برافو عليك. حسب شحال فيها من حرف وعقل على ذاك الرقم. مزيان. دابا خلي ذاك الرقم مزيان في بالك. دابا غنعاود ندير هكا، غيبانوا دول اخرين. مزيان، برافو عليك. هاد الدول يعني على حساب الرقم اللي حسبتيه في الدول الاولين، على حساب الدولة اللي غتمشي ليها. مثلا حسبتي في الدولة الاولانية 7 ديال الحروف، غتمشي دابا للدولة اللي حدا رقم 7، ونفس الشيء بالنسبة للحاجة اللي حسبتي نتايا. مزيان، برافو عليك. مزيان. دابا مشيتي لديك الدوله، دابا غنطلب منك حتى هي تحسب شحال فيها من حرف. حسب شحال فيها من حرف. مزيان. من بعد ما حسبتي شحال فيها من حرف، غنديرو فحال هكا، غنمشيو لدول اخرين. يعني على حساب العدد اللي حسبتيه ديال الحروف ديال الدولة اللي قبل، على حساب الدولة اللي غتمشي ليها عاوتاني. دابا تفكر مزيان مزيان في ديك الدولة اللي جات فيك في الاخر. الدولة اللي جات فيك هي المالديف.